نعزي دولة الكويت حكومة وشعبا. الله يغفر له ويرحمه، ونعزي الأمة العربية والأمة الإسلامية والكويتيين خاصة في وفاة الفقيد رحمه الله. الله يرحم الأمير إن شاء الله يغفر له. شيخنا ألف رحمة عليه وروح الطاهرة إن شاء الله ومثواه الجنة. صراحة إحنا وايد تأثرنا صراحة من إحنا من أهل البحرين، الله يرحمه إن شاء الله يكون جنة النعيم يا رب. الله يرحمه ويغفر له إن شاء الله، والله يرحمه ويغمد روحه الجنة إن شاء الله، وعظم الله أجركم إن شاء الله. وإحنا يعني طبعا حزنانين عليه ورحمة الله عليه. تو يتفاجأ فيه من الحين، الله يرحمه ويغفر له ويسكن فسيح جنات وإنا لله وإنا إليه راجعون. ونحب نعزي الشعب الكويتي بوفاة الأمير نواف رحمه الله. الخبر ما ضايق بس الكويت، ضايق كل العالم للأمانة، فالله يرحمه برحمته وعظم الله أجركم إن شاء الله. نعزي دولة الكويت، أهالينا دولة الكويت من الإمارات. الله يجعله من بعده يكون خير سلف لخير خلف، وأنه يرحم الحكام الأولين كلهم، لا في السعودية ولا في الخليج كافة ولا للصباح.